وعليكم مرحبا بكم في كويزين سيزارا. اليوم جبت لكم هذه الوصفه. بادئا ببدء انا راح ندير 2 كيسان تاع الماء. الكاس اللي عندي هنا يرفد 250 مليلتر. الماء يكون دافي هاوليك. نحتاجو من غرفه كبيره تاع السكر، نحتاجو من غرفه كبيره تانية هنايا تاع خميره. هنايا نحرك السكر والخميره مع الماء. في هذه الفتره انا جبت هنايا نص كيلة تاع زيت، بس مش راح نديرها كامل. هاي ليك درت الربع وخليت الربع. هاي ليك ندير حبه تاع البيض، حبه تاع البيض نديرها كامله ونخلط. في هذه الفتره راح نجيب الفارينه للطحين الابيض، ونبدا بنفس الكاس اللي ندير به. هذا الكاس الاول، الكاس الثاني، وهذا الكاس الثالث. نخلطهم كامل، ندخل الفارينه مع المواد السائله، ندخلهم مليح قبل ما نلوح يديه يعني، ونشوف لا تحتاج ولا ما تحتاجش. هنا راني نشوف محتاجه. دوك نزيد نجيب الكاس الرابع. نهاول الكاس الرابع بس ما نضيفوش كامل، ندير النصف فقط هكذايا. هاو النصف والنصف خليته. في هذه الفتره راح نجيب هاي ليك جبت مغرفه صغيره تاع الملح، ونبدا نخلط. ندخل كامل هادو النواشف تاعنا، نزيد ندخلهم ونعجنهم. في هذه الفتره انا راح نستعمل يدي. دوك نسيي ندخلها، مازالت تعجن شويه. في هذه الفتره راح نزيد شويه على الاقل الربع. وهنايا بهذه الحاجه درنا 3/4 من الكاس. وهنايا كما نقول لكم نعاود، كل واحد الفرينه تاعو يعرفها. كاين الفرينه اللي تشرب وكاين الفرينه اللي ما تشربش. دوك نسيي ندخلها كامل ان شاء الله. انا هنايا راح نكمل الكاس الرابع كامل، كملته كامل، ندخلها كامل ان شاء الله. هاني هنايا بعد ما عجنتها شويه، يعني دخلتها كامل وعجنتها شويه. في هذه الفتره انا واش عندي هذاك الزيت اللي كنت خليته، يا اخي درت منكم غير النص. دوك في هذه الفتره انا نزيد نديرو بالزيت وندخل هذاك الزيت كامل فيه. هاوليك واش خليت غير شويه فقط مع الاخر. هذه نستعين بها باش نغطي فقط. دوكا في هذه نسي ندخل كامل الزيت باش تجي طريه. في هذه الفتره انا هذيك شويه الزيت اللي بقات ندخل فيها غير يدي فقط شويه، ونديرها هكذايا ونخليها تاخذ راحتها في التخمير، ونعاودوا نرجعوا ليها ان شاء الله. رجعنا بعد ما تخمرت، درتها غير تخميره واحده فقط. شوف كيفاش جات داخل، جات ما شاء الله. دوك في هذه الفتره انا واش راح ندير لها، راح نفرخها هنا، نحطها في البلان دو طرافاي تاعي، نفرخها كامله هنايا. هاني هنا بعد ما فرختها ندير غير شويه يديا في هذوك الزيت اللي بقى هكذايا فقط، ماشي بزاف. ونعاود ندير نحلها هكذايا فقط، يعني ماشي حاجه كبيره. شوفي كيف جات باينه بلي تخمرت ما شاء الله. في هذه الفتره نعاود ندورها برك، ماشي حاجه تاع ماشي باش تدوريها، باش غير باش ابخي تسهل عليك باش نكونها فقط هكذايا هكذايا. كما راكم تشوفوا فيها. دوك نكونها يعني كما تحب نتيا. انا ندورها باش تبقى يعني هكذايا، وتقسميها على كما يقولوا القطع اللي تحبيها نتيا. تحبيها انا راح نقسمها، ندير 9 ولا 10 ونشوف شحال تجيني. دوك نقسم هكذايا وندير كل وحده هكذايا، يعني نلمهم فقط. يعني هذه ما تسحقش منها حاجه، يعني نديروها هكذا فقط. باش تكون الصوره واضحه كما راكم تشوفوا هكذايا. ونخليها، نزيد ندير معكم وحده ثانيه ان شاء الله هكذايا. نلمهم كامل.
جات ما شاء الله هكذايا. ونزيد نعاود نلمهم كما راكم تشوفوا فيهم هنايا. نكملهم ان شاء الله كاملين. هنا رجعنا لهم بعد ما خليناهم يتخمروا غير شويه برك 5 دقائق. دوك نعاود نرفدهم نحطهم في البلاطو تاعنا هكذايا. نوزعهم، راح نديرهم على 2 بلاطوات، توزع تخليهم شويه كما يقولوا واسعين منا. ندير في كل بلاطو 6 ونبدا نقرصهم غير شويه. ما لازمش ديريهم، ما لازمش تقرصيهم بزاف، هكذا برك شويه، باسكو لازم هو يجي من فوق شويه تاع هذا البرجر باش نديرو بيه لي ساندويتش نتاعنا. نقرصهم غير شويه. هاني هنايا بعد ما قرصتهم يعني شويه برك خفاف ظراف، دوك نحاول نغطيهم ونخليهم يتخمروا. هنايا باش كما يقولوا نطلي الخبز نتاعنا درت الماء فقط وندير معاه مغرفه تاع سكر ونخلطها هنا باش ندهن. هناك ما تقدروا ديروا الحليب، كما تقدروا ديروا يعني لا كريم عندك انت واش حبيتي. هي انا نديرها غير بالماء والسكر، تقدروا ديروا الرشاشه تاع الماء ترشوا ومن بعد ديروا فوقها شويه سكر. هاني هنا رجعنا ليهم بعد ما تخمروا. دوك هذاك الماء اللي عندنا تقدروا كما قلت لكم ديروا غير بالبخاخه فقط. دوك هنا كامل ندهنهم كامل بهدايا بالماء والسكر. هنايا جبت الجلجلان وبديت ندير بيهم نزوقي به. تقدري تخليهم تاني هكذاك، لك الاختيار. في هذه الفتره انا كنت شعلت الفور على 180 درجه ونعاود ندخلهم. وكما قلت لكم انا في الاول انا قلت لكم بلي درت ليه 8 مي فينالمون درت 12 وحده. وانتم لحد الحجم تكبروه ولا تصغروه، لا تحبوا ديروهم صغيورين يخرجوا لك اكثر، لكن كبار يخرجوا لك اقل. دوك نلوحوهم في الفرن ان شاء الله يطيبوا ومن بعد نرجع لكم هنايا بعد ما كما نقول رجعنا اليوم. شوفوا شحال يجي طري، يجي طري تديريه وعاودي تفشفش هاوليك كي ليبونج. ما شاء الله ما شاء الله ومازال سخون والله، غير مازال سخون. غير حبيت نوريه لكم برك يعني نحل لكم وحده باش البرجر كما تحبي نتيا باش تحبي جا. ما شاء الله شهيتكم في الجنه ان شاء الله. والى الملتقى مع وصفات اخرى باذن الله. كويزين سيزرا في رعايه رب الكون. سلام.